السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله موجه الرياضيات. أهلا بكم مع مهارة جديدة من مهارات الرياضيات أحلى الرياضيات أمتع بتعلم المهارات. تابعوني من أول الحلقة لآخرها إن شاء الله عشان الكل يستفيد. النهاردة موعدنا مع الحلقة العاشرة من سلسلة حلقات رياضيات الفيدة، وعنوانها القسمة على 5 و25 و125. وسوف نقوم بعرض الفكرة ونكتبها ونعرض مثالين لكل عملية قسمة، ورجاء ان تتابع الحلقة للنهاية وتشوف قد ايه الطريقة دي بتوفر كتير من الوقت عند قسمة أعداد كبيرة. نبدأ على بركة الله الطريقة. أولا القسمة على 5، معنى هنا عدد زي الموجود أمامنا 654,321 على الخمسة. إزاي إن احنا نقسم على الخمسة؟ بسهولة جدا. احنا كل الحكاية هنبتدي عملية الأول الضرب في 2. هنضرب العدد ده في 2. 2 في 1 هنا الناتج 2، 2 في 2 4، و2 في 3 6، و2 في 4 8، وعندك 2 في 5 ب10 وصفر ومعانا الواحد، و2 في 6 ب12 وواحد 13. طيب ده أول خطوة، عملت إيه؟ ضربت في 2. طب الخطوة التانية أعمل إيه؟ أقسم على 10. وطبعا عملية القسمة بيكون إن أنت تتحرك من لليسار. القسمة على 10 يعني بالتالي هتضع هنا الفاصل العشري هنا. يعني إذا عملية القسمة للعدد المتواجد معانا هنا هو الناتج الموجود ده. طب نشوف مثال آخر عشان تثبت الطريقة في ذهننا، وبعد كده هنكتب طبعا ونسجل الطريقة أو الفكرة هنسجلها مع بعض. طيب نشوف هنا قسمة العدد. هنا لما نيجي نقراه هنا 45,261 على 5. طيب هنبتدي الأول بعملية إيه؟ إن إحنا هنبتدي نضرب العدد في 2. هنا هبتدي إن أنا أضرب في 2. 2 في 1 أدي 2، وهنا 2 في 6 12، 2 ومعنا الواحد، و2 في 2 4 وواحد هنا 5، وهنا 2 في 5 10 صفر ومعنا هنا الواحد للخانة التانية، 2 في 4 ب8 وواحد يكون الناتج 9. دي ناتج عملية الايه؟ الضرب. طيب بعد كده بنعمل ايه؟ بنضع او نقسم على كام؟ نقسم على 10، يعني نضع الفاصل العشري هنا ونخلي بلون مختلف. يبقى اذا الناتج بتاعنا هو العدد اللي انا هسجله الان هنا. الناتج 9052، وهنا 2/10. نشوف الفكرة. الفكرة ضرب العدد، أي عدد مهما كان بيجيلك بتضربه في كام؟ بتضربه في 2 دي البداية. ثم بعد ذلك تعمل عملية قسمة على 10، ومش هتقسم ولا حاجة، انت كل الحكاية هتضع فاصل عشري بعد رقم من على اليمين. ثانيا القسمة على 25. هناخد مثال معانا هنا. العدد المتواجد ده 625,418 على 25. انت متخيل لو كنا قسمنا دي على قسمة مطولة كانت هتاخد كام من الوقت؟ كل حكاية هنا بسيطة جدا، في ثواني رياضيات الفيدة مهمة. فهنبتدي الفكرة هنا ان احنا هنبتدي نضرب العدد ده في كام؟ في 4. عملية ضرب دي البداية ان انا بضربه في 4. 4 في 8 ب32، 2 ومعنا 3 اتبقى 3 للخانة الثانية. هنا 4 في 1 4 و3 يبقى هنا 7. 4 في 4 ب16، 6 ومعنا الواحد. هنا 4 في 5 ب20 وكان معنا واحد يبقى 21، واحد ومعنا هنا 2. وهنا 4 ضرب 2 8 و2 10 صفر ومعنا واحد. 4 مضروبة في 6 24 وواحد يبقى 25. يبقى هذا هو ناتج الضرب. طيب هنا في عملية القسمة على 25 بنعمل ايه بعد كده؟ العدد اللي طلع لنا بعد ما ضربنا في 4 بنبتدي ان احنا نقسم على 100. نقسم على كام؟ على 100. يعني ايه نقسم على 100؟ يعني العلامة هتتحرك هنا، او نضع علامة، هي مش موجودة اصلا علامة، هنضع علامة من نتحرك من اليمين كام خانة؟ خانتين بعد خانتين.
هنا نشوف هنا كام خانة، ادي واحد ادي اتنين، يبقى هنا في علامة او فاصل عشر. طيب نشوف مع بعض مثال اخر عشان تثبت في ذهننا الطريقة. هنا انا عايز اقسم هنا العدد 91,263 على 25. هنشوف ازاي ان احنا نبتدي نقسمها. هنا اتفقنا ان احنا بنضرب العدد في كام في البداية، لان احنا مش هنقسم اسم مطولة، لان الخاصية هنا او الطريقة جاية للأعداد 5 وال25 وال125، ان انت مفيش اسم مطولة هتعملها خالص مع اي عدد مهما كان، سواء اعداد فردية او اعداد زوجية. هنبتدي عملية الضرب، بنضرب فيه 4 في 3 ب12، 2 ومعنا الواحد. هنا 4 في 6 24 وواحد 25، يبقى بنضع الخمسة ومعانا هنا للاتنين للخانة التانية. هنا 4 في 2 ب8 و2 10، هنا نضع صفر ومعانا الواحد. 4 في 1 4 وواحد، هنا يبقى 5. وهنا 4 في 9 ب36. يبقى هو ده اللي قدامنا، ده ناتج ايه؟ ناتج الضرب. طيب انا لسه هكمل عشان هقسم على كام؟ اقسم على 100. يبقى العلامة او نضع فاصل عشري بعد ايه؟ هنا نضع بلون مختلف بعد رقمين. يبقى اذا ناتج القسمة للعدد المتواجد معنا على 25 هو هذا العدد. ولما نيجي ان احنا نقرأه، هنقرأه ازاي؟ 3650 و52 من 100. طب الفكرة ايه؟ نسجل مع بعض الفكرة القسمة. طبعا الفكرة دي القسمة على كام؟ على 25. ضرب العدد في 4 ثم القسمة على 100. ننتقل إلى القسمة على 125. وانت متخيل مسائل زي الاتنين المتواجدين معانا دول ازاي ان احنا كنا لو اسم مطولة كنا هنقعد قد ايه ان احنا نحلها؟ متخيل المقدار الوقت؟ هذه الطريقة توفر كثير من الوقت. طيب ايه الفكرة هنا في القسمة على 125؟ ان احنا بنضرب العدد ده، هنضربه في كام؟ هنضربه في 8. يبقى انا هضرب في 8 في البداية. هنا 8 في 1 8، ومعنا هنا 8 2 في 16 6 ومعنا الواحد. 8 في 3 ب24 وواحد 25، 5 ومعنا 2. هنا 8 في 4 ب32 و2 يبقى 34، 4 ومعنا 3. 8 في 5 40، 40 و3 43، 3 ومعنا 4. و8 ضرب 6 48، 48 و4 يبقى 52. هذا هو ناتج الايه؟ الضرب. طب بعد كده بعمل ايه؟ بعمل عملية قسمة على ايه؟ على 1000. يبقى قسمة على 1000. هنعد هنا 3 أرقام، 1 2 3، يبقى الفاصل العشري هيكون هنا. يبقى هذا هو ناتج القسمة المتواجد هنا. نشوف مثال تاني ومثال أكبر منه كبير جدا اهو. زي ما احنا شايفين المسألة، نبتدي ان احنا زي ما اتفقنا هنعمل ايه؟ هنروح ضاربين في 8. نضرب في 8 هنا العدد ده. هنا 2 في 8 ب16، 6 ومعنا الواحد. و2 في 7 72 وواحد 73، 3 ومعنا السبعة. و8 في 3 24، 24 و7 31 وواحد ومعنا الثلاثة. هنا 8 في 4 ب32 و3 35، 5 ومعانا 3. و8 في 5 40 و3 43. هنا 8 في 6 ب48 و4. هنا يبقى 52، 2 ومعانا الخمسة. و8 في 7 ب56، 56 يبقى و5 61 وواحد ومعنا الستة. و8 نضربها في 8 ب64، 64 و6 يبقى الناتج 70. هذا هو ناتج عملية الضرب. طب بعد كده بنعمل ايه؟ بنقسم على 1000 زي ما اتفقنا. يبقى 1 2 3 ونضع هنا الفاصل العشري. يبقى إذا هذا هو ناتج النهائي لعملية القسمة. طيب نشوف الفكرة معانا هنا. الفكرة ضرب العدد الأول بتضربه في 8 ثم أو 8 ثم القسمة على كام؟ على 1000. رجاء مشاركة الفيديو لتعم الفائدة على الجميع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.